ماسك الاميرات، ماسك الجمال، ما اي شنو غنقول. المهم غادي نتبعوا هذا الماسك هذا. غنحتاجوا في هذا الماسك غتاخذوا فرماجه مثلثة، مثلث في هذا الماسك بالضبط يعني، وغادي نضيفوا عليه اصفر بيضة، وغادي ناخذوا يعني ملعقة او زوج من القهوة السائله، يعني القهوة بحال هكا اللي كنوجدوها وكنبغيو نشربوها بدون سكر بحتى حاجه. غنضيفوا واحد الكمية ديال القهوة كذلك ومثال، يعني شوفوا الكمية اللي غتحتاجوا نتوما البنات، يعني بالنسبة للبشره ديالكم، بالنسبة للوجه ديالكم، الكمية اللي غتكفاكم. هنا غادا نضيف ملعقة من الارز يكون مطحون، وخلطوا لي هاد المكونات مزيان مزيان، حركوهم حتى يولي لكم الشكل ديالهم كريمي، يعني ماسك غادي يرجع لكم بحال هاد الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. عرفتوا البنات هاد الماسك، عرفتوا يعني هاد الماسك ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا الماسك كيفاش داير البنات، شوفوا الماسك كيفاش داير، راه دايرة بهاد الماسك هذا une fois.